السلام عليكم اعزائنا المتابعين، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله الكل بخير. اكو حساب بالتويتر اسمه Ghana Vibes، هيك اسمها. المهم هاي البنية هنا ناشرة الصورة مالتها مثل ما وضح، ناشرة صورة خلينا نقول صدرها، هاي الصورة قدامكم ناشرتها. خلينا نخبر على التعليقات في البداية، نشوف شنو معلقيلها. الله، دخلت اشوف تعليقات الشعب، والله من الكلب مسوي like وخلاني اشوف التغريدة. خلاتك الزرقاء، ها princess يابا، oh shit، لبست اسود يعني كوث. خلينا نشوف عود اغراء، هذا الضايع تعليق. احس بيك ريحة بصل، احب الكوث، خوش ديوس، خوش ديوس. ال necklace كلش cool. شنو هاي خالي؟ خل نشوف. اخرب وتكهرب الشقة هاي. استعد كوث. بعد خلنا نقرا تعليقات حتى نرجع الموضوع الحلقة. هذا كاتب مال عض، ما شنو حياة الكوث عضك من ديوس. شو هذا كاتب عضك؟ المهم خلينا نرجع. غيرانات ما عليك، شنو غيرانات؟ المهم خلينا نرجع هسه البنية هنا ناشر الصورة مال صدر. يعني انتم متابعين بالله هي اسألكم، يعني اي بنية تنشر هيك على مود شنو؟ ما كلها على مود الولد، على مود الولد، حتى الولد يشوفهم. لا تقولوا لي سبب ثاني. هسه هنا هواي هاجموها، بس هي شنو حضرت هذولي اللي معلقين تعليقات سلبيه، طبعا اكثريتهم بنات. بس خلينا نجي هنا، هي ناشره وين؟ خلينا نصعد، نصعد. يعني صعب تكون بنيه حلوه بهالمجتمع، والله الجمال هنا هنا نغمة هنا. ايه من اي هذا التغريدة من البارحة نشرت صورتي وشفت هواي تعليقات من بنات حقيرة، ما عندي تفسير غير اهو هن غيورات وحقودات. لان شنو اللي يزعجك من تشوفين بنية ناشرة صورة حلوة، وشنو اللي يزعجك اذا مطلعة صدرها؟ شو ولا واحدة تفك حلقة اذا شافت رجال ناشر عضلاته. وانتي مالتك ما هو انتي اصلا ناشر على مود الولد، انت اصلا ناشئ على مود الولد. هي مالتي واحد طلع عضلاته، وبعدين اللي يطلع عضلاته مثل يطلع صدره. شنو الكلام التافه هذا؟ هنا ايش ناشر النوبه؟ اما الولد رايهم غير مهم اساسا، ما اشوفهم بشر. هو انت ناشئ على مود الولد، اي طيحه الحظ، اي ساقطه. هو انت ناشئ على مود الولد. انت على شنو ناشئ؟ هو انت ناشئ على مود الولد حتى يشوفه ناشئ على مود البنات؟ يعني شنو بنيه تضوج منك والله وانا مطلعه صدق؟ يعني هي ما عندها مثلا؟ بس انت شنو من هاجموك فتريدين تبررين للبنات، فقلت فرحتي تهاجمين الولد على اساس انه انا مو على مود الولد. طيب هاي التعليقات اللي كاتبيها ليش تو؟ هيك صدرك وهيك شنو مال عاض وعنيف. طيب ليش ما حضرتيهم؟ ليش ما حذفتي؟ ليش ما حذفتي تحرش؟ لان انت متونسه على هذا الحكي، انت ناشره على مودهم، المفروض تحذفين التعليقات هاي. اما الولد ما اشوفهم بشر، ما هو انت ناشر على مودنا. فكما ترون يعني اعزائنا المتابعين، هسه وحده كاتبت لها من التغريده والقلت مبين مو انيا، انت حلوه واضح غثه من اسلوبك، شنو غيرت وحسودات؟ يعني تحسسين انت البنيه الوحيده الحلوه هاي، اذا فعلا حلوه مو ضاحكه على روحك مثل ما تضحكين على نفسك بهالكلام، مقتنعه انه حاز دينك. بس شنو رد عليها؟ ليش اذا شاركت اجيب اكو بنات يقارن مني معناته اني اسلوبي سيء واني السبب؟ ليش تحكمين هيجي علي وانتي ما تدرين؟ يعني ما شايفه بناتي كرهن بنيه غانا منها بدون سبب؟ لو ما تدرين انه المجتمع يكره البنيه الحلوه اللي واثقه بنفسها وتتباهى بجمالها، لو ضجت من اسلوبي مدحت نفسي وكنت واثقه، والله لا واثقه بنفسك ولا شيء، انت واحده ساقطه بالشوارع وناشره على مود الولد. يعني انت المفروض تحذفين هذولي اذا انت ناشره هيجي. بس انت متونسه يحجون وياك بهاي الطريقة، متونسه يتغزلون ويتلذذون بيك. فما هذا الهراء يا ما اعرف شنو اسمك جانا في بس. المهم اعزائي المشاهدين، يعني حبيت اشارك وياكم هذا الشيء، وطونا رايكم، يعني شنو رايكم بهذا الهراء هذا. وصلى الله.